لو ما شفتش الجزء اللي فات والاجزاء اللي فاتت من حكاية تانجيرو فروح اتفرج عليها دلوقتي عشان تقدر تفهم بقية الحكاية. في الجزء اللي فات من حكاية تانجيرو عرفنا مع بعض حقيقة تقنية هونوكامي كاجرا، واللي اتضح انها تقنية تنفس الشمس، التنفس الاساسي اللي مشتق منه جميع التنفسات، وهو التنفس الاساسي بتاع كل التنفسات التانية. وشفنا بعد كده ذهاب تانجيرو وزينيتسو واونوسكي مع هشرة الصوت اوزوي الى مهمة البحث عن زوجاته، لكن المهمة اتحولت من مهمة عادية الى قتال ضد القمر السادس الاعلى. ورغم ان القمر السادس الاعلى كان قوي جدا وخصم لا يستهان به ابدا، الا ان بتعاون تانجيرو والباقيين وعدم الاستسلام قدروا ان هم يهزموه ويقطعوا راسه هو واخته في نفس الوقت. فيا ترى هو ايه اللي هيحصل بعد هزيمة واحد من الاقمار العليا، وكمان اعتزال هشرة الصوت بعد اصاباته الخطيرة، وايه اللي مستني تانجيرو تاني؟ وهل تانجيرو فعلا هيقدر انه يرجع اخته البشرية مرة تانية، ولا كل دوت بس مجرد خيال؟ تعالوا بينا نعرف مع بعضينا ونكمل بقية الحكاية. بعد انتهاء المعركة ضد القمر السادس الأعلى بيوصل للمكان أعضاء فيلق قتلة الشياطين، وبياخدوا تانجيرو وكل المصابين عشان يرجعوهم للفيلق ويتم علاجهم في أسرع وقت. وفي مكان تاني وفي حتة تانية خالص بنشوف استدعاء أكازا القمر الثالث الأعلى إلى قلعة اللانهاية. أكازا بيستغرب من استدعائه المفاجئ للمكان، بيفكر شوية وبعدها بيقول إن استدعائي هنا معناه إن في واحد من الأقمار العليا تم قتله. أكازا بيفضل يتحرك في المكان لحد ما بيوصل لمكان الالتقاء، وهناك بيقابل اخواته الشياطين التانيين الاقمار العليا، القمر الخامس الاعلى جيوكو، القمر الرابع الاعلى هنتينجو، القمر التاني الاعلى دوما، وطبعا القمر الاول الاعلى كوكوشيبو. الاقمار العليا كلهم اجتمعوا مع بعضيهم، بيفضلوا يتكلموا شويه لحد ما بيوصل ملك الشياطين كوبستوجو موزان. موزان بيتكلم مع الاقمار العليا وبيقول لهم ان القمر اللي تمت هزيمته هو القمر السادس الاعلى، اتهزم رغم ان هو كان متفوق في المعركة بسبب ان هو كان عمال يحمي اخته، لكن خلاص اللي حصل حصل والموضوع انتهى. المهم دلوقتي انتوا قاعدين بتعملوا ايه؟ ايه لازمتكم في الحياة؟ بقالكم مئات السنين والاف السنين بتدوروا على زهرة العنكبوت الازرق ولحد دلوقتي ما جبتوش اي معلومات عنها. موزان بيتعصب على الاخر وبيكسر كل حاجة حواليه، بيقول للاقمار العليا هو انتم ليه اقمار عليا اصلا؟ ليه عاملين نفسكم ان انتم بتخدموني باخلاص ولحد دلوقتي ما حدش وصل للي انا عايزه؟ الاقمار العليا كلهم بيحاولوا انهم يبرروا الموقف اللي هم فيه وعدم حصولهم على المعلومات اللي موزان عايزها لحد دلوقتي، لكن القمر الخامس بيقول للموزان ان هو غير الاقمار التانية، هو عنده معلومات مهمة جدا، معلومات هتقربه من الهدف اللي هو عايز يوصل له. موزان في اقل من ثانية بيكون ماسك راس القمر الاعلى في ايديه، بيسأل القمر الاعلى وبيقول له هي ايه المعلومات ديت؟ القمر الاعلى بيقول للموزان على المعلومات بتاعته. موزان اول ما بيسمع المعلومات كلها بيقول القمر الخامس الاعلى ان هو اول ما يتأكد من المعلومات ياخد القمر الرابع ويروحوا للمكان دوت. موزان بعد كده بيتكلم مع كل الاقمار العليا، بيقول لهم ان هم لازم يخدموه باخلاص، لازم يخدموه باخلاص ويعرفوا المعلومات اللي هو عايزها حتى لو كلف انهم يضحوا بحياتهم. وبعد كل دوت الاجتماع بينتهي وبيمشي موزان من المكان. القمر التاني الاعلى دوما بيروح للقمر الخامس وبيساله عن المعلومات اللي قالها الموزان ونوع المهمه اللي هو يتوكل بيها هو القمر الرابع، لكن فجاه راس القمر التاني دوما بتطير من مكانها. أكازا هو اللي ضربه وطير راسه من مكانها. أكازا بيتكلم مع دوما وبيقول له هو انت ليه حاشر نفسك في كل حاجه؟ السيد موزان ما امركش ان انت تعمل اي حاجه ورغم كده عايز تعرف تفاصيل المهمه. أكازا لسه هيكمل كلامه ولكن هوبا ايدي بتطير من مكانها. القمر الاول الاعلى بيظهر جنب أكازا وبيقول له انت اتمديت كتير يا أكازا، اتعديت حدودك وعمال تتعدى على اللي اعلى منك مرتبه. أكازا حرفيا اتجمد مكانه من قوه وحضور القمر الاول الاعلى بس جنبه. القمر الاول الاعلى حرفيا قوته ليس لها حدود، قوته بتفوق جميع قوة الاقمار العليا كلهم. القمر الاول الاعلى بيكمل كلامه مع أكازا، بيقول كنت انت شايف نفسك انت الاقوى فروح اتقاتل مع اللي انت شايفه اضعف منك وخد المكانة بتاعته، لكن ما تحاولش تعمل اي تصرفات غير كده يا أكازا. هل كلامي مفهوم ولا لا يا أكازا؟ أكازا وهو واقف متصنب مكانه بيقول للقمر الاول الاعلى كلامك مفهوم، لكن برضك بيرجع يغير كلامه وبيقول للقمر الاول
الاعلى ان هو يهزمه في يوم من الايام. القمر الاول بيمشي من المكان من غير ما يرد على اكازا، عارف ان الكلام اللي بيقوله اكازا دوت من ضرب الخيال. اكازا بيكون متعصب جدا وبيمشي هو كمان من المكان. القمر التاني لسه هيتكلم مع القمر الخامس، لكن القمر الخامس بيمشي من المكان هو والقمر الرابع. القمر التاني ما بيلاقيش حاجه يعملها فبيمشي من المكان هو كمان. المهم تعالوا نسيب كل دوت ونروح نشوف عمنا تانجيرو اللي بيكون لسه بيتعالج وموجود حاليا في غيبوبه بعد المعركه الاخيره. تانجيرو كان بيحلم بحلم غريب، والحلم دوت بيكون تانجيرو بيشوف في شخص يشبهه بالظبط، واللي باين عليه كده ان هو واحد من العيله بتاعته. لكن المشكله مش في كده، المشكله ان الشخص اللي من عيله تانجيرو دوت كان قاعد مع اول مستخدم لتنفس الشمس يوريتشي. الموضوع شكله غريب ومفيش اي حاجه واضحه لحد دلوقتي، والاكثر غرابه هو اللي بيربط يوريتشي اصلا بعائله تانجيرو. يوريتشي هو اول من استخدم تنفس الشمس، وهو اصلا اللي اخترع تقنيات التنفس، وهو برضك اللي ارعب موزان بقوته. فازاي اصلا تانجيرو قدر انه يستخدم تقنيه تنفس الشمس عن طريق رقصه هونوكامي كاجورا؟ وايه اصلا علاقه الرقصه ديت بتنفس الشمس؟ اسئله كتير ملهاش اجابه، لكن الاجابه بدات تقرب شويه بشويه، وقريب جدا هنعرف كل حاجه. المهم تانجيرو اخيرا بيفوق من الغيبوبه اللي هو فيها، وبيتضح ان تانجيرو بقاله في الغيبوبه ديت شهرين كاملين. كل الموجودين بيفرحوا ان تانجيرو اخيرا فاق من الغيبوبه بتاعته، بيكونوا فرحانين جدا بيه. وبعد كده بتبدا كل حاجه ترجع لطبيعتها. زينيتسو واونوسكي بياخدوا مهمات مره تانية بعد ما تعافوا بشكل كامل، وتانجيرو هو كمان بيبدا ان هو يتعافى يوم بعد يوم وبيستعد عشان ياخد المهمه بتاعته الجديده. لكن بيتفاجئ تانجيرو ما بيلاقي ان لحد دلوقتي ما جالهوش سيف جديد، وبيتضح ان في المعركه الاخيره اللي تانجيرو خاضها السيف بتاعه اتلم واتكسر حرفيا. لكن بيتفاجئ تانجيرو المره التانية اما بيلاقي ان في رسائل مبعوته له من الحداد بتاعه، وبتكون الرسائل كلها هي عباره عن رسائل تهديد من الحداد لتانجيرو، بيقول فيها لتانجيرو ان هو مش هيعمل له سيف جديد، ولو طلب سيف جديد فهو هيقتله. ودوت طبعا بسبب ان في كل معركه تانجيرو بيدخلها بيكسر السيف بتاعه او حتى بيضيعه، ودوت اللي خلى الحداد بتاعه يتعصب منه جدا ويقول له ان هو مش هيعمل له سيوف تاني. تانجيرو بيكون مش عارف يعمل ايه، لكنه بعد تفكير بيقرر ان هو يروح لقائرة صناع السيوف ويعتذر من الحداد بتاعه علشان يعمل له سيف جديد. بيستعد فعلا تانجيرو وبيحضر نفسه عشان يروح للقرية، لكن المشكلة ان هو ما يعرفش اصلا مكان القرية، واصلا ما فيش اي حد يعرف مكان القرية ديت. ودوت طبعا لان القرية ديت هي اللي بيتصنع فيها السيوف اللي بتقتل الشياطين، فلازم انها تكون قرية مخفية علشان ما تكونش هدف للشياطين ابدا. علشان كده هيتم نقل تانجيرو عن طريق اشخاص من فيلق قطرة الشياطين، وهيتم تغطية عينيه وودنه وبقه وكل حاجة فيه. وحتى الشخص اللي شايل تانجيرو عشان يوديه للقرية بيتم تبديله كل شوية بشخص تاني، ومفيش اي حد من الاشخاص دولت يعرف اصلا مكان القرية، وكل الاشخاص دولت اصلا بيمشوا ورا حركة الغربان اللي بتدلهم على الطريق. المهم ان بعد كل الاجراءات العنيفة ديت تانجيرو اخيرا بيوصل لقرية صناع السيوف. بيدخل تانجيرو القرية وبيقابل هناك عمدة القرية، بيحكي له كل حاجة حصلت معاه، وبيقول له ان هو عايز يقابل الحداد بتاعه عشان يعتذر منه. لكن عمدة القرية بيقول لتانجيرو ان هاناجيسكا اللي هو الحداد بتاعه بقاله كذا يوم مختفي، واول ما يلاقوه هيخلوه يصنع سيف جديد ليه. العمدة بيكمل كلامه وبيقول لتانجيرو ان هو يرتاح شوية في القرية ويستحمى في الينبوع الساخن لحد ما يحلوا له المشكله ديت. وفعلا تانجيرو بيمشي وبيروح للينبوع الساخن، وهناك في طريقه بيقابل هشرة الحب، واللي بيتضح انها موجوده في القريه علشان تاخد السيف بتاعها هي كمان. تانجيرو بيرحب بهشرة الحب، وهشرة الحب بتتصرف معاه بلطافه جدا. بعدها بيروح تانجيرو عشان ياخد حمام في الينبوع الساخن، وهناك في الينبوع الساخن بيقابل الولد اللي اسمه جينيا، الولد اللي قابله تانجيرو اول مره في اختبار فيلق قطرة الشياطين. تانجيرو لسه هيتكلم مع جينيا، لكن جينيا اخد بعضه ومشي وساب تانجيرو لوحده. تانجيرو بيخلص الحمام بتاعه وبيروح يقعد مع هشرة الحب، بيفضل يتكلم معاها شويه لحد ما بتيجي واحده وبتقول لهشرة الحب ان السيف بتاعها خلص وانها لازم تيجي تستلمه دلوقتي. هشرة الحب بتكون خلاص هتستلم السيف بتاعها وهتمشي من القريه، لكن قبل ما بتمشي بتقول لتانجيرو على حاجه مهمه، والحاجه ديت هو ان في قريه صناع السيوف في اداه، والاداه ديت لو اتدرب عليها تانجيرو هيبقى قوي جدا وهيكتسب قوه كبيره. هشرة الحب بتقول لتانجيرو ان هو يدور على الاداه ديت ويكتشفها بنفسه،
نفسه، وبعدها بتودعه وبتاخد بعضها وبتمشي من المكان. وتاني يوم على طول تانجيرو بيطلع عشان يدور على الأداة اللي هشرة الحب قالت له عليها. بيفضل يتحرك في القرية لحد ما بيشوف هشرة الضباب اللي بيكون موجود هو كمان في القرية، وكان بيتخانق مع عيل صغير. تانجيرو طبعا بيستغرب، لكنه بيستغرب اكتر اما بيشوف ان في دمية موجودة في المكان، والدمية ديت هي نفس شكل الراجل اللي شافه في الحلم بتاعه يوريتشي. وبيتضح ان الدمية ديت هي أداة قوية جدا للتدريب، وهي كمان نفس الأداة اللي هشرة الحب قالت لتانجيرو عليها. الواد الصغير بيكون مش عايز يدي لهشرة الضباب المفتاح لانه خايف ان هشرة الضباب يكسر الدمية وهو بيتدرب عليها. تانجيرو بيحاول ان هو يتدخل عشان يحل الموضوع، لكن طبعا هشرة الضباب ما بيعبرهوش ولا بيعمل له اي اعتبار. وفي النهاية بيقدر برضك هشرة الضباب انه ياخد الدمية وبيبدأ ان هو يتدرب عليها. تانجيرو طبعا بيستغرب وبيكون مش عارف هي ايه الدمية ديت، وبيكون عايز يعرف قصتها وايه سبب شكلها الغريب دوت. الواد الصغير بيحكي لتانجيرو كل حاجة عن الدمية ديت، وبيقول له ان الدمية ديت اختراعها اجداده من حوالي 300 سنة، وان تم تأسيس الدمية ديت على شكل وقوة مقاتل كان موجود زمان، والمقاتل دوت اسمه يوريتشي. ورغم ان الدمية ديت قديمة جدا، الا ان الواد الصغير والعيلة بتاعته هم اللي كانوا مسؤولين عن تصليح الدمية ديت والاهتمام بيها على مر العصور. الواد الصغير بيكمل كلامه لتانجيرو وبيقول له ان هو اللي عليه الدور في تصليح الدمية ديت والاهتمام بيها لو حصل لها اي حاجة. لكن برغم ان الواد دوت هو اللي مسؤول عن تصليح الدمية لو حصل لها اي حاجة، الا ان هو ما عندوش الخبرة الكافية والمهارات الكافية اللي تخليه يعمل كده لو الدمية باظت، وعلشان كده ما كانش عايز يدي المفتاح بتاع الدمية لهشرة الضباب. ولسه الواد هيكمل كلامه، ولان هشرة الضباب كسر الدمية وهو بيتدرب عليها. الواد اتعصب جدا ومشي من المكان، لكن تانجيرو طبعا لحقه ومشي وراه وقعد يتكلم معاه، وقال له ان مش مهم اذا كنت انت تقدر تصلح الدمية دلوقتي ولا لا، لكن المهم ان انت في المستقبل ممكن تقدر ان انت تصلح الدمية لو اتدربت كويس وعرفت طريقة تصليحها. الواد الصغير اول ما سمع كلام تانجيرو حس ان ممكن يكون في امل يصلح فيها الدمية ديت لو حصل لها اي حاجة. وبعد كده بيروح الواد الصغير وتانجيرو عشان يشوفوا الدمية اللي هشرة الضباب كسرها. بيحاولوا انهم يشغلوا الدمية، وفعلا الدمية بتشتغل وبيتضح انها لسه شغالة. الواد الصغير بيفرح جدا لان الدمية اشتغلت مرة تانية، ورغم ان هو كان خايف جدا على الدمية الا ان هو بيقرر انه يخلي تانجيرو يتدرب على الدمية ديت علشان يبقى اقوى. تانجيرو بيستغرب لان الواد عايزه يتدرب على الدمية، لكن الواد قال له انت اطيب من هشرة الضباب بكتير يا تانجيرو، وانت اللي تستحق بس ان انت تتدرب عليها. وتاني يوم على طول بيبدأ تانجيرو ان هو يتدرب على الدمية، والواد الصغير كان مشرف عن التدريب بتاعه. وفي البداية كان الموضوع صعب جدا على تانجيرو لان فعلا الدمية قوية جدا، لكن بعزيمة تانجيرو واصراره على التدريب وكمان بتشجيع الواد الصغير بيقدر تانجيرو ان هو يجاري حركات الدمية وكمان يتطور في القتال ضدها. تانجيرو بيفضل يتطور لحد ما بيقدر ان هو يتفادى كل ضربات الدمية، وبيكون على وشك انه يهاجم الدمية بهجوم قوي ويخلص عليها. لكن تانجيرو بيكون مش عايز يهاجم الدمية عشان الواد الصغير ما يزعلش عليها، لكن المفاجأة ان الواد الصغير هو اللي بيقول لتانجيرو ان هو يكسرها ويكمل تدريبه لحد النهاية. تانجيرو فعلا بيهاجم الدمية بهجوم قوي وبيكسر لها راسها، وبعد ما بتتكسر الدمية بيبان اللي كان مستخبي سيف اسطوري موجود داخل الدمية من قديم الازل. تانجيرو والواد الصغير بيتحمسوا على الاخر، بياخدوا السيف عشان يجربوه، لكن بيتصدموا صدمة كبيرة. السيف كله مصدي وما ينفعش ان اي حد يستخدمه. لكن فجأة بيدخل على تانجيرو والواد الصغير راجل عملاق وبيقول لهم ان هو هياخد السيف دوت ويرجعه زي ما كان ويشيل الصدى اللي عليه. وبيتضح ان الشخص دوت والراجل دوت هو هاناجيسكا الحداد اللي بيصنع لتانجيرو السيف بتاعه واللي كان مختفي بقاله كذا يوم. هاناجيسكا بيدي لتانجيرو سيفه وبيقول له ان هو يستخدم السيف دوت لحد ما يشيل له الصدى من على السيف اللي هو اداهوله. وبعد كل اللي حصل دوت تانجيرو هيقعد بس يومين تاني في قرية صناع السيوف لحد ما السيف بتاعه يخلص، وبعد كده هياخده ويمشي. لكن طبعا اليومين دولت مش هيعدوا على خير، ولا الليلة ديت هتعدي على خير اصلا، ودوت طبعا بسبب وصول القمر الخامس الاعلى الى قرية صناع السيوف. ومش جاي لوحده، لا ده جاي ومعاه كمان القمر الرابع الاعلى. بيتضح لنا ان المعلومات اللي القمر الخامس قالها الميزان هي معلومات معرفة مكان قرية صناع السيوف. وجود القمر الخامس والرابع
الرابع في المكان، ده معناه ان قرية صناع السيوف سيتم تدميرها عن بكرة ابيها. وفي نفس تلك الاحداث بيكون تانجيرو نايم ورايح في النوم، لكن بيجي هاشرا الضباب وبيصحيه وبيسأله عن الحداد بتاعه. تانجيرو بيستغرب لان هاشرا الضباب بيسأله عن الحداد بتاعه وبيقول له ان هو هيروح معاه دلوقتي علشان يدوروا على الحداد بتاعه. هاشرا الضباب بيستغرب وبيسأل تانجيرو وبيقول له هو انت ليه عايز تساعدني رغم ان انا ما طلبتش مساعدتك اصلا. تانجيرو بيرد على هاشرا الضباب بجملته المشهورة وبيقول له ان مساعدة الاخرين سوف تعود عليك بالنفع في يوم من الايام. هاشرا الضباب بيسرح بخياله وبيفضل يفكر في كلام تانجيرو لان في شخص قال له نفس الكلام دوت قبل كده، لكن هاشرا الضباب ما بيلحقش ان هو يتهنى بالسرحان بتاعه. الباب بيتفتح وبيدخل على تانجيرو هاشرا الضباب القمر الرابع الاعلى داخل عليهم واكنه حرفيا داخل على بيت من غير بوابه. تانجيرو اتصدم اول ما شاف القمر الرابع، مش مصدق ان في شيطان دخل لقرية صناع السيوف وكمان وصل لحد هنا. هاشرا الضباب مش بيفكر، بيستخدم تنفس الضباب وبيقرب بالشيطان وهوبا كان هيقطع له راسه. الشيطان اتفادى ضربة هاشرا الضباب بكل سهولة. تانجيرو بيوقف تفكيره وبيستخدم هونوكامي كاجورا وبيحاول انه يهاجم الشيطان، لكن الشيطان برضك بيتفادى ضربة تانجيرو، لكن نوزوكي بتفاجئ الشيطان وبتضربه وبتخليه يقع على الارض. هاشرا الضباب في اقل من ثانية بيقرب من الشيطان وبيقطع له راسه قبل ما يتحرك مرة تانية. ولكن هل الموضوع انتهى بقطع راس الشيطان؟ طبعا لا، ده القمر الرابع الاعلى، كل دوت بس مجرد البداية. راس الشيطان اللي اتقطعت بيطلع لها جسم، وجسم الشيطان بيطلع له راس، بدل ما كانوا شيطان واحد دول بقوا الشيطانين. هاشرا الضباب مش بيستنى، بيستخدم تنفس الضباب وبينطلق ناحية واحد منهم. الشيطان مش بيستنى هاشرا الضباب يهاجمه، بيطلع من معاه سلاح شكله غريب واشبه بالمروحة وبيحركه، وبوم عاصفة من الرياح بتدمر المكان كله وبتطير هاشرا الضباب اخر الدنيا. تانجيرو بيكون هيطير هو كمان ولكن بيمسك في نوزوكي اللي اتعلقت في الحيطان بتاع البيت. المكان كله حرفيا اتدمر بحركة واحدة بس من الشيطان. تانجيرو حرفيا مصدوم مش عارف يعمل ايه، بيفكر في طريقة عشان يقدر يهاجم بيها الشيطانين في نفس الوقت، لكن طبعا الشيطانين مش هيستنوه. بيستخدم الشيطان التاني السلاح بتاعه بيطلع منه صواعق كهربائية وبيكهرب تانجيرو، لكن في الوقت دوت بيوصل جينيا للمكان. فعلا وصل في الوقت المناسب، بيطلع السلاح بتاعه وبيضرب رصاصتين واحدة ورا التانية وبيطير راسين الشيطان في نفس الوقت. تانجيرو بيتصدم وبيعرف ان اللي جينيا عمله دوت غلط، بيعرف ان الشيطان هو اللي عايز حد يقطع له راسه عشان يتجدد ويعمل نسخ من نفسه اكتر. وفعلا زي ما تانجيرو توقع، الشيطانين بدل ما كانوا شيطانين بس اتجددوا بقوا 4 شياطين. تانجيرو واقف مكانه وبيفكر هيعمل ايه، لكن واحد من الشياطين ال4 بياخد تانجيرو وبيطير بيه بعيد. جينيا هو كمان واحد من الشياطين بيضربه بالرمح بتاعه وبيصيبه باصابة خطيرة. تانجيرو حرفيا مش عارف يعمل ايه، بيحاول انه يفك نفسه من الشيطان اللي طاير بيه عشان يرجع ويساعد جينيا، لكن الشيطان بيستعد عشان يهاجم تانجيرو بتقنيته تقنية موجات الصوت. تانجيرو قبل ما بيتصاب بالهجوم بتاع الشيطان بيقطع رجل الشيطان وبيهرب من الهجوم بتاعه. بيقع بعد كده تانجيرو على الارض وبيقدر انه يفلت من الشيطان، لكنه بيبص وراه وبيلاقي ان رجل الشيطان اتحولت لراس الشيطان. راس الشيطان بتهاجم تانجيرو وبتصيبه، ولكن برضك تانجيرو بيخلص عليها. تانجيرو بيبدأ ان هو يفكر في كل اللي حصل، بيفكر ازاي هيقدروا انهم يهزموا الشيطان اللي كل ما نقطع راسه يتجدد ويطلع لنا شيطان تاني. بيفضل يفكر لحد ما بيوصل لحل، وانهم يقطعوا الرؤوس بتاعه ال4 شياطين في نفس الوقت عشان يمنعوهم انهم ينقسموا او يتكاثروا اكتر من كده. الشيطان اللي بيطير بيوصل عند تانجيرو وبيبدأ ان هو يهاجم تانجيرو، بيسيب تانجيرو باصابات خطيرة وبيجرحه بجروح خطيرة، لكن تانجيرو برغم هجمات الشيطان الا انه بيهاجم الشيطان وبيجرحه بجروح خطيرة هو كمان. الشيطان بيعرف ان تانجيرو خصم لا يستهان به، علشان كده بيبدأ ان هو يهاجمه من بعيد لبعيد والتانجيرو مش قادر يقرب منه عشان هو بيطير. وفي نفس الوقت بيكون نوزوكي وجينيا بيعانوا قدام الشياطين التانيين، الموضوع صعب عليهم ومش عارفين يعملوا اي حاجة. الشيطان ماسك نوزوكي وبيستهان بيها وبيستهان بقوتها وفاكر انها ضعيفة، لكن نوزوكي بتفاجئ الشيطان، بترزع واحدة في وشه وبتفرتك له دماغه بيها، بتستخدم فن الدم الشيطان بتاعها وبتولع فيه. الشيطان بيحاول انه يعمل اي حاجة ولكن نوزوكي بتقطع له دراعه، بتاخد السلاح بتاعه منه وبتهاجمه بيه وبتطيره بعيد. نوزوكي لسه هتهاجم الشيطان البرق هو كمان، لكن شيطان البرق بيضرب نوزوكي بالعصاية بتاعته وبيرزعها في الارض. جينيا هو كمان واقف قدام الشيطان اللي ماسك الرمح ومش قادر يعمل حاجة، الموضوع صعب عليه هو كمان. نرجع بقى تاني لتانجيرو اللي لسه عمال يتفادى ضربات الشيطان اللي بيطير.
تانجيرو بيفضل يفكر في فكرة عشان يقدر يرجع بيها لنوزوكي وجين ويساعدهم. بتجيله فعلا فكرة وبيبدأ في تنفيذها. بيراوغ الشيطان اللي بيطير وراه وبيقدر ان هو يخدعه، بيتشعلق فيه وبيعمله زي الطيارة بالظبط، بيفضل يطير بيه زي الطيارة بالظبط لحد ما بيرجع عند نوزوكي وجينيا مرة تانية. تانجيرو بيبص على اخته نوزوكي وبيلاقي ان حرفيا شيطان البرق بيعذبها. تانجيرو بيتعصب جدا وبينطلق ناحية شيطان البرق. شيطان البرق بيحاول انه يهاجم تانجيرو، لكن تانجيرو بيتفادى ضربته وبيضربه بالسيف في بقه وبيقطعهوله. بيقرب تانجيرو من نوزوكي وبيشيل البتاع اللي عليها وبينقذها، لكن شيطان البرق بيتجدد بسرعة وبيكون هيهاجم تانجيرو، لكن نوزوكي بتتدخل وبتنقذ تانجيرو. بتستخدم فن دم الشيطان بتاعها وبتحرق شيطان البرق، لكن فجأة بيرجع الشيطان اللي نوزوكي طيرته بعيد للمكان. شيطان المروحية بيستخدم المروحة بتاعته وبيهاجم نوزوكي وتانجيرو وبيرزعهم في الارض. الضربة بتكون قوية جدا لدرجة ان نوزوكي وتانجيرو بيغموا عليهم. وفي نفس الوقت من الناحية التانية بيكون هشرة الضباب اللي طار بعيد بيتحرك بسرعة عشان يرجع لتانجيرو والباقيين ويساعدهم، لكن واثناء ما هو بيتحرك بيلاقي ان الولد الصغير في احد الشياطين بتهاجمه وهتقتله. هاشر الضباب بيكون عايز يتجاهل اللي بيحصل ويكمل في طريقه، لكنه بيفتكر كلام تانجيرو عن مساعدة الناس. واول ما بيفتكر كلام تانجيرو كله بيرجع وبيساعد الولد الصغير وبينقذه من الشيطان اللي كان هياكله. الولد الصغير بيشكر هشرة الضباب لانه انقذه، وبعدها بيقوله ان في احد الشياطين موجود قدام محاصر بردك احد الحدادين. هشرة الضباب اللي كان من شويه مش عايز يساعد الولد الصغير بياخد الولد الصغير وبيروح لمكان الشيطان التاني وبيقتله وبينقذ الحداد التاني. الحداد التاني واللي اتضح ان هو حداد هشرة الضباب بيقول لهشرة الضباب ان هو يجي دلوقتي معاه عند كوخ عشان يديله السيف بتاعه الجديد. وفعلا بيتحرك هشرة الضباب واللي معاه للكوخ، لكن اول ما بيوصلوا لهناك هشرة الضباب بيقف فجأة مكانه. الحداد والواد الصغير بيستغربوا، لكن هشرة الضباب بيتكلم وبيقول له اظهر يد وبان عليك الامان. وفعلا بيظهر من وسط الاشجار القمر الخامس الاعلى. القمر الخامس بيتكلم مع هشرة الضباب وبيقول له انت اول هشرة اشوفه، علشان كده انت اول شخص هتشوف التحفة الفنية بتاعتي. الشيطان بيطلع جرة مليئة بجثث الاشخاص اللي قتلهم، عامل بالجثث بتاعتهم تحفة فنية ومسمي ان دوت فن. هشرة الضباب بيتعصب على الاخر، بيستخدم تنفس الضباب وبيقرب من الشيطان وهوبا كان هيقطع له راسه، لكن الشيطان بيتفادى ضربة هشرة الضباب. بيفضل يتنقل عن طريق المزهريات بتاعته ويتفادى كل ضربات هشرة الضباب. الشيطان بيستخدم المزهرية وبيطلع اسماك بتحدف اشواك، وبيخلي الاسماك دي تحدف اشواك على الواد الصغير وعلى الحداد اللي موجودين في المكان. الاتنين خلاص هيموتوا بسبب هجوم الاشواك، لكن هشرة الضباب بيقف قدامهم وبياخد الهجمة بدلهم. هشرة الضباب بيتكلم مع الواد الصغير والحداد وبيقولهم انهم يمشوا من المكان عشان ما يبقوش عائق ليه. وفعلا الواد الصغير والحداد بيمشوا من المكان وبيروحوا ناحية الكوخ عشان يجيبوا لهشرة الضباب السيف بتاعه. هشرة الضباب بيستعد وبيرجع يهاجم الشيطان مرة تانية، لكن الشيطان بيضحك على هشرة الضباب. بيستخدم الشيطان جرة من معاه وبيطلع منها مية وبيحبس هشرة الضباب جوه سجن من المية. هشرة الضباب بيحاول انه يقطع سجن المية دوت عشان يتحرر منه، لكنه مش بيقدر ان هو يقطعه. وغير كده كمان هشرة الضباب مش قادر يستخدم تقنية التنفس بتاعته، ودوت طبعا لان هو دلوقتي موجود جوه كورة من المية. الشيطان بيقول للهشرة مع السلامة يا هشرة، هروح اخلص على الناس اللي في الكوخ لحد ما انت تموت. وفي نفس الوقت بتكون قرية صناع السيوف بتنهار من كل مكان. الشياطين اللي على شكل سمكة دولت موجودين في كل حتة، عمالين يقتلوا وياكلوا في كل الناس. لكن في اللحظة اللي انهار فيها الجميع بتوصل هشرة الحب للمكان بعد ما رجعت للقرية مرة تانية. هشرة الحب باستخدام سيفها اللي شكله غريب بتستخدم تنفس الحب وبتقطع كل الشياطين وبتخلص عليهم. هشرة الحب بتنقذ كل الناس اللي موجودة في المكان، وحتى عمدة القرية اللي كان هيتاكل قدرت انها تنقذه. ومن الناحية التانية بيكون تانجيرو ونوزوكي فاقوا من الاغماء اللي هم فيه وعمالين يهربوا في المكان عشان يتفادوا ضربات الشياطين، لكن شيطان المروحية بيستخدم عاصفة من الرياح بيدمر المبنى كلها وبيطير نوزوكي وتانجيرو بعيد. تانجيرو بيقف مرة تانية على رجله وبيلاقي ان اخته نوزوكي واقعة تحت الحطام، وبيلاقيها كمان ماسكة السيف بتاعه ومش راضية تسيبه. نوزوكي بتستخدم فن دم الشيطان بتاعها وبتولع السيف بتاع تانجيرو، بتخلي سيف تانجيرو يشتعل بالنيران. تانجيرو بيتحمس اول ما بيشوف السيف بتاعه بيشتعل بالطريقة ديت، وفي اللحظة ديت بيفتكر ذكريات من العيلة بتاعته. بيفتكر ان كان في واحدة من العيلة بتاعته بتقول ان سيف الشخص لما بيتحول للون الاحمر دوت معناه ان السيف بتاعه وصل لاقوى حدود قوته، وان اول شخص قدر انه يحول سيفه للون الاحمر هو السياف يوريتشي.
تانجيرو مش فاهم اي حاجة، مش فاهم هي ايه العلاقة اللي بتربطه بيوريتشي اصلا، لكن برغم ان هو مش فاهم اي حاجة الا ان هو بيتحمس على الاخر. بيفعل تقنيته وبيستخدم هونوكامي كاجورا تنفس الشمس. بيستعد تانجيرو بكل قوته عشان يقضي على الشياطين كلهم. الشياطين اول ما بيشوفوا تانجيرو بالهيئة ديت بيترعبوا، بيفتكروا كلهم ذكريات موزاني لما كان هيموت على ايد يوريتشي. تانجيرو بينطلق ناحية الشياطين بسرعة اسطورية، بيحط السيف بتاعه على راس الاولاني وبيقطعها، بيقطع التاني والتالت وبيخلص عليهم بضربة واحدة. جمدان مش بعده جمدان، هي ديت قوة تنفس الشمس. ضربة واحدة قطعت 3 رؤوس شياطين، وحتى الشيطان الرابع واللي متبقي جينيا قطع راسه وخلص عليه بعد ما استخدم تقنيته الغريبة. وتقنية جينيا الغريبة ديت هي تقنية بتسمح له ان هو ياكل الشياطين ويجدد جسمه زي ما هما بيجددوا جسمهم بالظبط. تانجيرو وجينيا بيكونوا فرحانين فاكرين ان الموضوع خلاص انتهى وان الشياطين تم القضاء عليهم، لكنهم بيتفاجئوا اما بيلاقوا ان الشياطين قاموا مرة تانية وبدأوا انهم يجددوا في جروحهم وبدأوا يرجعوا لطبيعتهم. تانجيرو اتصدم ومش فاهم اي حاجة، ازاي الشياطين قدروا انهم يجددوا نفسهم؟ احنا قطعنا رؤوسهم هما الاربعة في ضربة واحدة، ازاي لسه عايشين؟ وفي اللحظة ديت تانجيرو بيشم ريحة غريبة، بيشم ريحة مختلفة عن ريحة الاربع شياطين اللي موجودين في المكان، وزي ما كان متوقع ديت ريحة شيطان خامس. شيطان خامس مستخبي وسط الاشجار. تانجيرو بيتصدم وبيعرف ان الشيطان الخامس دوت هو الجسم الاساسي. بيطلب من جينيا ان هو يروح يقتل الشيطان الخامس عقبال ما هو يعطل الشياطين التانيين. جينيا بيبدأ ان هو يتحرك ويتوجه ناحية الشيطان. الشياطين الاربعة بيحاولوا انهم يمنعوا جينيا، ولكن نوزوكي وتانجيرو كانوا ليهم بالمرصاد. نوزوكي بتستخدم فن دم الشيطان بتاعها وبتحرق احد الشياطين. تانجيرو هو كمان بيستخدم هونوكامي كاجورا وبيبدأ ان هو يقطع في الشياطين. جينيا هو كمان لسه بيدور على الشيطان، بيفضل يدور عليه لحد ما بيلاقيه. لكن هنا كانت الصدمة، الشيطان اللي متحكم في الاربع شياطين والسبب في كل اللي بيحصل هو عبارة عن شيطان صغير، وكمان مش صغير بس، ده جبان ابن جبانة وخايف جدا وعمال يجري في المكان وهو خايف. جينيا حرفيا اتعصب على الاخر، مسك السيف بتاعه وحطه على راس الشيطان وخلاص هيقطعها له، لكن سيف جينيا هو اللي بيتكسر. طلع المسدس بتاعه اتضرب طلقتين عليه، ولكن برضك الشيطان ما حصلوش اي حاجة. الشيطان رغم ان هو صغير جدا الا ان جسمه صلب جدا، صلب جدا لدرجة ان مفيش اي حاجة مأثرة فيه. جينيا بيحاول ان هو يعمل اي حاجة لكنه ما بيلحقش. شيطان البرق بيظهر من ورا جينيا وخلاص هيهاجم جينيا. جينيا اتصدم صدمة كبيرة، مش هيقدر ان هو يتفادى ضربة شيطان البرق، خلاص هي ديت النهاية. وفي اللحظة ديت جينيا بيفتكر اخوه اللي اتضح ان هو هشر الرياح، بيفتكر كم المعاناة اللي عاشها هو واخوه، بيفتكر ان امه اتحولت لشيطانة وقتلت كل اخواته، بيفتكر ان اخوه اضطر ان هو يقتل امه عشان يحمي نفسه وعشان يحمي اخوه، بيفتكر معاناته وهو صغير، بيفتكر كم المعاناة اللي هو عاشها. شيطان البرق خلاص هيقتل جينيا، لكن في اللحظة الاخيرة بيتدخل تانجيرو وهوبا بيقطع ايد شيطان البرق، بينقذ جينيا قبل ما يموت. تانجيرو بيزعق في جينيا وبيقول له اوعى تستسلم يا جينيا، اوعى تنسى حلمك واوعى تستسلم دلوقتي. تانجيرو طبعا بيندمج في الحديث مع جينيا وبينسى ان هو في معركة. شيطان الرمح بيظهر من ورا تانجيرو بيهاجمه بهجوم قاطع، لكن في اللحظة الاخيرة جينيا هو اللي بيقف قدام الهجوم، بياخد كل الهجمات بدل تانجيرو وكل جسمه بيتقطع. جينيا بيتكلم مع تانجيرو وبيقوله ما تخافش عليا، انا هقدر ان انا اجدد جسمي يا تانجيرو، لكن انت بس روح دلوقتي واقتل الشيطان وخلص عليه. وفعلا تانجيرو بيسيب جينيا، بيتوجه بسرعة ناحية الشيطان الصغير وبيفعل هونوكامي كاجورا، بيحط السيف على رقبته وبيقول له موت بقى، موت يا شيطان يا ابن الشيطانة، كفاية اللي انت عملته لحد دلوقتي. راس الشيطان خلاص هتتقطع، لكن بوم بيظهر من ورا تانجيرو شيء مرعب. تانجيرو مش عارف هو ايه اللي ظهر وراه، لكن فجأة بيلاقي نفسه متعلق في السماء. تنانين خشبية ظهرت من كل حتة وبدأت انها تهاجمه. نوزوكي بتتدخل وبتنقذ تانجيرو قبل ما التنانين الخشبية تخلص عليه، بيقع على الارض وبعدها بيقوم بسرعة عشان يعرف هو ايه اللي حصل. لكن تانجيرو بيتفاجئ، ده ظهر شيطان تاني غير الاربع شياطين التانيين، وبيتضح ان في اللحظة اللي كان تانجيرو هيقطع فيها راس الشيطان الصغير الاربع شياطين التانيين اندمجوا مع بعضيهم وكونوا الشيطان دوت. تانجيرو وجينيا واقفين مصدومين مش مصدقين اللي شايفينه.
شايفينه. الشيطان اللي قدامهم بتصدر منه هالة مرعبة، هالة خلتهم يقفوا متجمدين مكانهم. الشيطان بيستخدم الخشب بتاعه وبيحوط الجسم الاساسي، وبعدها بيبص لتانجيرو وجينيا وبيبدأ ان هو يتكلم معاهم. بيقول لجينيا وتانجيرو ازاي انتوا كنتوا عايزين تعملوا كده، ازاي كنتوا عايزين تقتلوا شخص ليس له حول ولا قوة. انتم فعلا مجرد وحوش، عايزين تقتلوا شخص ليس له حول ولا قوة وكمان شخص ضعيف بدون اي رحمة. تانجيرو بيتعصب على الاخر، بيرد على الشيطان وبيقول له هو مين فينا الشيطان؟ مين فينا اللي بتفوح منه ريحة الدم؟ يلا انت قتلت مئات والاف البشر ولحد دلوقتي مفكر ان البشر هم الاشرار؟ ده انتم الاشرار يا شياطين يا ولود الشياطين. الشيطان مش بيهتم باي كلام من اللي قاله تانجيرو، وعلى طول بيبدأ في الهجوم على تانجيرو والباقيين. تانجيرو وجينيا ونوزوكي بيبدأوا انهم يتقاتلوا مع تنانين الشيطان. التنانين بتكون قوية جدا وكمان بتستخدم نفس قدرات الشياطين الاربعة. نوزوكي وجينيا التنانين بتقدر انها تقبض عليهم. تانجيرو هو الوحيد اللي بيفضل يقاتل لوحده وبيحاول يعمل اي حاجة، لكن مصيره زي مصير نوزوكي وجينيا. التنانين بتقدر انها تمسك تانجيرو وكمان بتاكله. نوزوكي وجينيا مصدومين، بيحاولوا يفكوا نفسهم عشان يقدروا انهم ينقذوا تانجيرو لكن بدون اي فايدة. تانجيرو خلاص هيموت، لكن في اللحظة اللي تانجيرو خلاص هيموت فيها بتوصل هشرة الحب للمكان. هشرة الحب بسرعة كبيرة بتقطع التنين وبتقدر انها تنقذ تانجيرو قبل ما يموت. هشرة الحب بتحط تانجيرو على جنبه وبتقوله ان هو يرتاح. بعدها بتستعد هي بكل قوتها عشان تروح تهاجم الشيطان وتخلص عليه. وفي تلك الاثناء وفي نفس الوقت من الناحية التانية عند هشرة الضباب بيكون هشرة الضباب بيطلع في الروح، الاكسجين اللي معاه خلص وخلاص هيموت. لكن في اللحظة ديت هشرة الضباب بيفتكر كل ذكرياته وبيتضح ان هو كان فاقد الذاكرة اصلا. بيفتكر كم المعاناة اللي عاشها وهو صغير، بيفتكر ان امه وابوه ماتوا في حادث وكمان اخوه مات على ايد الشياطين. هشرة الضباب بعد ما افتكر كل ذكرياته بيفتح عينيه وبيلاقي ان الواد الصغير واقف قدامه. الواد الصغير رجع للمكان عشان ينقذ هشرة الضباب، لكن في واحدة من الشياطين اللي كانت موجودة في المكان بتهاجم الواد الصغير وبتطعنه طعنة قوية، لكن الواد الصغير ما بيرضاش يستسلم. بيقرب من الفقاعة المائية وبيدي لهشرة الضباب شوية نفس عشان يخلي هشرة الضباب يستخدم تقنية التنفس ويقدر ان هو يتحرر. هشرة الضباب فعلا بيستخدم تقنية التنفس وبيحرر نفسه، لكنه بيكون مصدوم لان الواد الصغير ضحى بنفسه بس عشان ينقذه. هشرة الضباب بيتعصب جدا لدرجة ان بتظهر له علامة غريبة على وشه زي العلامة اللي بتظهر على تانجيرو لما بيستخدم تنفس الشمس. بيستعد هشرة الضباب بكل قوته عشان يروح يخلص على القمر الخامس وينهي الموضوع. وفي نفس الوقت بيكون الشيطان وصل لكوخ وبيكون هيقتل كل الاشخاص اللي موجودة في الكوخ ويخلص عليهم، لكن بوم هشرة الضباب بيظهر وبيكون هيقطع راس الشيطان. الشيطان بيتفادى الهجوم بتاعه ولكنه برضك اتصاب منه. الشيطان بيتعصب اول ما بيشوف هشرة الضباب مرة تانية، بيستخدم الجرة بتاعته وبيدمر المكان كله، لكن هشرة الضباب بيقدر انه ينقذ الحدادين اللي موجودين في المكان وكمان بيقدر انه ياخد السيف بتاعه الجديد اللي كان موجود في الكوخ. الشيطان بيرجع يهاجم هشرة الضباب مرة تانية، لكن هشرة الضباب بسرعة كبيرة بيقطع كل هجمات الشيطان، بيقرب منه وبيكون هيقطع له راسه للمرة التانية، لكن الشيطان برضك بيهرب من هشرة الضباب. الشيطان بيتعصب جدا لان هشرة الضباب عمال يقرب منه، بيستخدم اقوى هجمات عنده واقوى تقنيات عنده، لكن هشرة الضباب في مستوى تاني، بيتفادى كل هجمات الشيطان وبيقطع كل هجماته. الشيطان يطلق العنان لقوته، بيهاجم هشرة الضباب ولكن هشرة الضباب بيتفادى كل ضرباته وكان على وشك انه يقطع له راسه. الشيطان بيتفادى هجوم هشرة الضباب للمرة الثالثة وبيظهر على شكله الحقيقي. هشرة الضباب بيستخدم تنفس الضباب بقوة كبيرة، بيغطي المكان كله بالضباب وبيخلي الشيطان مش شايف قدامه. الشيطان مش عارف اذا كان هشرة الضباب هيهجم من هنا ولا هيهجم من هناك، المكان كله بقى ضباب حرفيا، وفي اقل من ثانية هشرة الضباب بيظهر وبيقطع راس الشيطان وبيخلص عليه. الشيطان مش مصدق اللي حصل، بيفضل يقول انا القمر الخامس الاعلى، انا القمر الخامس الاعلى، ازاي اموت بالطريقة ديت؟ لكن خلاص خلصت، هشرة الضباب هو اللي انتصر والقمر الخامس الاعلى مات. وبعد كل اللي حصل دوت هشرة الضباب بيقع على الارض من كتر التعب، وبيجي الواد الصغير عشان يطمن عليه وبيتضح ان الواد الصغير ما ماتش ولا اي حاجة. وفي نفس الوقت بتكون هشرة الحب بدأت انها تتقاتل مع الشيطان، بتهجم على التنانين بتاعته وبتبدأ انها تقطعها. هشرة الحب بسرعة كبيرة بتقدر انها تخلص على كل التنانين، بتقرب من الشيطان وبتقيد حركته وبتكون خلاص هتقطع راسه، لكن الشيطان برضك مش سهل،
بيستخدم الموجات الصوتية وبيهاجم هشر الحب وبيخليها يغمى عليها. الشيطان بيستعد وخلاص هيقتل هشر الحب، لكن بيتدخل تانجيرو والباقيين وبينقذوا هشر الحب على اخر لحظة. لكن زي ما كل الاشخاص افتكروا كمان ذكرياتهم، هشر الحب هي كمان بتفتكر ذكرياتها، بتفتكر انها كانت بتعاني وهي وصغيرة بسبب ان الناس كانت بتتريق على شكلها وان شكلها كان غريب. لكن مش وقت شكل غريب دلوقتي ولا وقت ذكريات. الشيطان بيرجع يهاجم مرة تانية بصواعق كهربائية، لكن هشر الحب اخيرا بتفوق وبتقدر انها تتصدى لهجمة الشيطان. هشر الحب بتستعد وبترجع تهاجم الشيطان مرة تانية. بتظهر عليها نفس العلامة اللي ظهرت على هشر الضباب، وكمان نفس العلامة اللي بتظهر على تانجيرو. شكل العلامة ديت وراها سر كبير. القتال بدأ ان هو يحتدم بين هشر الحب والشيطان، والموضوع بدأ انه يزداد قوة. تانجيرو وجينيا وكمان نوزوكي بدل ما بيفضلوا واقفين يتفرجوا على هشر الحب، بيقرروا انهم يدوروا على الجسم الاساسي ويخلصوا عليه. بيتحركوا فعلا وبيوصلوا لجذع الشجرة اللي موجود في جسم الشيطان الاساسي. بيكسروا جذع الشجرة بكل قوتهم عشان يدوروا على الشيطان، لكنهم بيلاقوا ان الشيطان مش موجود جوه الجذع. بيتفاجئوا كلهم وبيبصوا حواليهم وبيلاقوا ان الشيطان بيحاول ان هو يهرب من جنبهم. تانجيرو بيتعصب على الاخر، بيقول للشيطان بطل تهرب يا جبان، واجه الواقع بتاعك واعرف حقيقتك بقى. الشيطان بيخاف وبيطلع يجري بسرعة كبيرة. بيحاولوا انهم يجروا وراه، لكن هو بيكون اسرع منهم. تانجيرو بيفضل يفكر في طريقة يقدر بيها يجري ورا الشيطان. بيفضل يفكر لحد ما بيفتكر حاجة. بيفتكر اما كان زينيتسو بيشرح له ازاي يزود من سرعته عن طريق التنفس بتاعه. تانجيرو على طول بيبدأ ان هو ينفذ الكلام اللي زينيتسو قال له عليه. بيجمع كل الطاقة بتاعته في رجله وبينطلق بسرعة كبيرة ناحية الشيطان. بيحط السيف على رقبته وبيحاول يقطع راسه المرة دي، لكن الشيطان ابن الشيطانة مش راضي يموت. بيكبر حجمه لحجم كبير وبيمسك تانجيرو، بيدوس على راس تانجيرو. نوزوكي وجينيا بيتدخلوا، بيولعوا فيه وبيقطعوا له دراعاته الاتنين. تانجيرو بيحاول يقطع له راسه هو كمان، لكن الشيطان بياخد تانجيرو وبياخد نوزوكي وبيقعوا هما التلاتة من فوق المنحدر. الشيطان بيقوم مرة تانية وحالته يرثى لها. بيدور على اي حاجة ياكلها عشان يقدر انه يجدد نفسه ويرجع قوته مرة تانية. تانجيرو بيبص للشيطان وهو متعصب وبيقول له ان انا مش هخليك تاكل حد تاني، هقطع لك راسك وهخلص عليك. الشيطان بيخاف من تانجيرو وبيطلع يجري بسرعة عشان يدور على اي حد ياكله. تانجيرو بيبص حواليه وبيلاقي ان اخته نوزوكي واقعة على الارض ومغمى عليها. بيلاقي كمان ان الشمس على وشك انها تشرق. تانجيرو بيعرف ان الوقت ضيق، علشان كده بيقرر ان هو يخلص الموضوع بسرعة. هشر الضباب بيوصل للمكان وبيحدف لتانجيرو السيف بتاعه، السيف اللي كان هاناجسكا واخده عشان يشيل من عليه الصدى. تانجيرو بياخد السيف وبيستعد بكل قوته، بيجمع كل الطاقة بتاعته وبينطلق ناحية الشيطان بسرعة مجنونة باستخدام هانوكامي كوجورا وتنفس الشمس. بيحط السيف على راس الشيطان وبيطير له راسه، واخيرا تم قطع رأس القمر الرابع الاعلى. الموضوع خلاص انتهى. تانجيرو بيلاقي ان الشمس خلاص هتشرق، عشان كده بيرجع بسرعة عشان يحمي اخته نوزوكي. لكن نوزوكي بتبدأ انها تتصرف بغرابة وبتشاور لتانجيرو على حاجة. تانجيرو بيبص وراه وهنا كانت الصدمة. الشيطان بعد ما راسه اتقطعت لسه برضك بيتحرك وبيجري كمان ورا اتنين من الحدادين وهياكلهم. تانجيرو بيعرف ان الراس اللي قطعها ديت مش راس الشيطان، ولسه تانجيرو هيتحرك عشان يقطع راس الشيطان الحقيقية. بيلاقي ان الشمس اشرقت ونورت المكان كله. نوزوكي اول ما الشمس بتيجي عليها بتبدأ انها تتحرق. تانجيرو بيتصدم، بيرجع بسرعة وبيغطي اخته نوزوكي قبل ما الشمس تحرقها. بيبص وراه على اساس ان الشمس حرقت الشيطان هو كمان، لكن الشمس ما اثرتش في الشيطان نهائيا. الشيطان جسمه قوي جدا وكمان سميك، عقبال ما الشمس تأثر عليه وتحرق كل جسمه هيكون اكل الحدادين. في اللحظة ديت تانجيرو بيدخل في حالة صعبة، مش عارف ينقذ اخته ولا ينقذ الحدادين. الموضوع صعب جدا على تانجيرو، محتار على الاخر ومش عارف يعمل ايه بالظبط. بيفضل يفكر ويفكر ولكن بدون اي فايدة، واكنه بيفكر في سؤال ملهوش اجابة. لكن في اللحظة ديت نوزوكي بتزق تانجيرو بدعنها، بتزقه بدعنها وبتبصله بصة كلها بهجة، واكنها بتقول له ان هو يروح ينقذ الناس. تانجيرو مش مصدق اللي اخته نوزوكي عملته، ضحت بنفسها بس عشان تخلي تانجيرو ينقذ الحدادين. تانجيرو بيمسك اعصابه بالعافية، بيبص ناحية الشيطان وبيركز وبيعرف مكان جسم الشيطان الحقيقي واللي كان موجود جوه قلب الشيطان دوت. بيستعد تانجيرو وبينطلق ناحية الشيطان، بيقطع كل جسمه وبيظهر جسم الشيطان الحقيقي. بيحط السيف بتاعه على راس الشيطان والشيطان بيترجاه علشان ما يقتلهوش، لكن تانجيرو بيخلص عليه. القمر الرابع الاعلى فعلا بيموت، بيتلاشى من الوجود وفعلا خلاص انتهت حياته. لكن حياته ما انتهتش بالساهل، دي حياته انتهت بس بتضحية نوزوكي.
نوزوكي. تانجيرو بينهار وبيفضل يعيط، مش مصدق اللي حصل، مش مصدق ان اخته نوزوكي خلاص ماتت، مش عارف يعمل ايه، مش عارف يعمل ايه بالظبط. ده هو عمل كل دوت ووصل للمرحلة ديت بس عشان يرجع اخته نوزوكي البشرية مرة تانية. لكن دايما في حاجة بتقول ان المستحيل ممكن يبقى حقيقة. الحدادين بيقولوا لتانجيرو ان هو يبص وراه، تانجيرو بيبص وراه وهنا كانت المفاجأة. نوزوكي واقفة على رجليها وما حصلهاش اي حاجة. الشمس مش مأثرة على نوزوكي، ونوزوكي بتحاول انها تتكلم مع تانجيرو، بتقول له صباح الخير. تانجيرو بينهار، بيجري ناحية اخت نوزوكي وبيحضنها وهو مش مصدق اللي حصل، مش مصدق ان هي لسه عايشة. تانجيرو بيفضل يعيط من كتر الفرحة. هاشرا الحب وهاشرا الضباب وكمان جينيا بيجوا للمكان وبيكونوا فرحانين كلهم. لكن برغم الفرحة ديت الا ان ازاي اصلا نوزوكي قدرت انها تمشي تحت الشمس، ازاي عملت اللي كوبيستو جوموزان ما قدرش ان هو يعمله. فاكرين الدكتورة تومي اللي كانت بتساعد تانجيرو في علاج اخته نوزوكي؟ الدكتورة ديت بقى كانت بعت رسالة لتانجيرو، كانت بعتله رسالة بتقوله فيها ان اختك نوزوكي احتمال تمشي تحت الشمس، والسبب اللي هيخليها تمشي تحت الشمس وتقاوم اشعة الشمس هو سبب غير معروف، لكن دوت اكيد بسبب انها شيطانة مختلفة. وبما ان نوزوكي عملت اللي موزان ما قدرش يعمله، فهي دلوقتي هدف موزان الاساسي. من الاف السنين كوبيستو جوموزان كان عبارة عن بشري عادي، لكنه تحول لشيطان بعد ما اخد دواء مخلوط بزهرة العنكبوت الازرق. لكن قوته الشيطانية ما كانتش بتظهر غير بالليل بس، ودوت لان هو ما كانش بيقدر يمشي تحت اشعة الشمس. علشان كده بدأ موزان ان هو يدور على زهرة العنكبوت الازرق، لان الزهرة ديت هي الوحيدة اللي هتخلي موزان يمشي تحت اشعة الشمس. وبرغم مرور مئات السنين والاف السنين الا ان كوبيستو جوموزان برضك ما قدرش انه يلاقي الزهرة ديت. وبعد كل اللي حصل دوت موزان اخيرا لقى الحل اللي هيخليه يمشي تحت الشمس، والحل دوت طبعا هو نوزوكي. نوزوكي هي امل كوبيستو جوموزان دلوقتي. لكن يا ترى هو ايه اللي هيعمله كوبيستو جوموزان عشان يقدر انه ياخد نوزوكي؟ وكمان هو ايه مصير فايلق قتلة الشياطين بعد ما يعرفوا كل اللي حصل؟ وكمان هو ايه مصير تانجيرو بعد ما خرج من قرية الحدادين؟ استنونا في الجزء القادم والموسم الرابع من حكاية تانجيرو. وما تنسوش تصلوا على الرسول صلى الله عليه وسلم، والسلام.